معنا سيدي واحد السيد كان غادي في الشارع وهما يوقفوه واحد المسؤولين وقالوا له سمح لنا يا سيدي نسولوك عافاك، وهو يقول لهم ايه مرحبا تفضلوا. وهما يقولوا ليه بغينا نسولوك على القدرة الشرائية اليومية ديالك. جاوبهم هو انا حاليا في هاد البلاد السعيدة عايش غا بالقدرة الإلهية، نهار نوصل للقدرة الشرائية غادي نعيط لكم ونجاوبكم. كتكون يا خوتي مزلوط ومرتاح البال ومهني، حتى كتنوض كتخدم كتولي مزلوط عيان وعليك الكريدي، وزيد عليها خاصك تفيق بكري، مشاكل صافي. هادي وحدة نعم سيدي سولت راجلها قالت ليه فين كنتي البارح؟ وهو يرد عليها ما تخافيش يا مراتي، انا راني راجل كنخاف الله وعمرني ما غندير الحرام. جاوباتو العفريته الاخرى اييه يا راجلي راني عارفك ما تحتاجش شي تقول ليا، ولكن انا راني خايفك دير الحلال. الراجل نعم سيدي ما كيبغيش المرأة اللي كتعطيه الاهتمام والحب وكل ما كيحب، عزيز عليه غا هاديك اللي كتشطحو وتعذبو وكتحرق له القلب ديالو وكتخليه مجرجر موراها بحال شي كلب. هاديك نعم سيدي كيبغيها وكيموت عليها وكيعشقها عشق ما بعده شيء. النهار يا سيدي نتاع الزواج ديالك، زعما في العرس ديالك، الا لقيتي نسيبتك كتبكي غير ارتاح وكون مهني، عرف انك خديتي بنت الاصل والمفصل. ولكن يا خوتي اش غادي نقول لكم، الا لقيتوها عاطياها غير الشطيح وضحكتها واصله حتى لودنها، عرف يا خويا راك تصيدتي اكبر تصيده. الله يقدرني على فعل الخير. هذا نعم سيدي واحد كان جالس مع صاحبه وهو يقول له يا صاحبي راني شحال من مرة كنكون في الدار جالس انا والمدام وكنكون غادي نكحلها، كنكون غادي نعيط لها بالسميه ديال صاحبتي. على داك الشي يا صاحبي راني فكرت انني نشري شي قطة ونسميها ناريمان على السمية ديال الصديقة ديالي، باش لا قدر الله ومشيت نعيط لمراتي في الدار وغلطت وعيطت لها بالسميه ديال الصديقة ديالي تعرفني راني كنعيط غير القطيطه. وهو صاحبو يتصدم وبقى غير مشلوط وتغير اللون تاع وجهه، وهو يقول ليه مالك صاحبي ياك لاباس علاش تصدمتي؟ قال ليه سكتني يا صاحبي ما تجيتش كمل عليا تنتايا، عاد انا دابا عرفت علاش مراتي ربات كلب وسماتو حموده. هادي وحده مشات عند راجلها وقالت ليه وراجلي واش كتشوفني في الاحلام ديالك؟ رد عليها العفيرت الاخر لا يا مراتي تكذب على الله حرام، الحمد لله كنقرا المعوذتين قبل ما ننعس. أوب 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 أوب. اهدى يا جدعان اهدى، قصف جوي خطير. هذا نعم سيدي واحد الدري صغير كيسول امو قال لها وا ماما وشنو هو المعنى نتاع ملاك؟ جاوبته هي المعنى ديالو يا وليدي هو واحد المخلوق من النور كيطير في السماء. وهو العفير ديال الدريري يقول لها قولي لي هكاك ماما، ولكن انا راني سمعت بابا كيقول للخدامه ديالنا البارح يا ملاكي، ولكن كاع ما طارت. جاوباتو امو غير تهنى يا وليدي ونعس على جنب الراحة، اليوم غادي يطير باك. والخدامه بجوج في ضربه واحدة ان شاء الله. هذا نعم سيدي حمو ما عمرو ما خدا المخدرات ولا كلا شي حاجة منهم، وهو واحد النهار عطاوه صحابو المعجون كلاه، وهو يمشي يفتح حانوت سماه متجر الاقمشة الكهربائية لحلاقه الاحذية الغذائية، مفتوح 24 يوم في الساعة ما عدا السبت من اجل صلاة الجمعة. هادي نعم سيدي واحد المرأة كتموت مسكينة، قالت لراجلها عندك يا راجلي عندك تمشي تزوج عليا ملي نموت وتعطيها حوايجي، انا وصيتك. وهو يجاوبها راجلها غير تهني يا مراتي غير تهني، ما يجيوش قدها، وزايدون هي راها طويلة عليك وعامرة. الله يا خويا الله، شحال وانت ساتر هادشي كامل حتى اللحظة ديال الموت مراتك انت عاد بديتي كتقول لها خليها بعدا تموت وهي مرتاحة. هادو نعم سيدي واحد الجوج ديال المحشين كيتسابقوا شكون فيهم غادي ياكل طبسيل تاع سراق الزيت في اسرع وقت ويسالي هو الاول. ما علينا يا سيدي، انطلقت المسابقة، الاول كلا الطبسيل وسالاه، والثاني يلاه كلا فيه واحد شوية وحبس، وهما يجيو عنده وسولوه قالوا له مالك علاش انت حبستي ما كملتيش الماكلة؟ وهو يرد عليهم داك العفريت ديال المحشش سكتوني راني لقيت في الطبسيل واحد الشعرة شدات ليا النفس ديالي عيفاتني. ابشخ يا وليدي مسكين نتايا والله الا بقيتي فيا، الشعرة عيفاتك وسراق الزيت ما عيفكش، سير الله يتبعك البلا. دوك البنات اسيدي اللي بغاو الراجل يكون بدارو، انا جبت لكم واحد الفكرة خطيرة وواعره، خذوا لكم فكرون. بدارو نعم سيدي، ومن الفوق دارو متحركة فيما بغيتو سيرو. كنت جالس يا خوتي ما بيا ما عليا، وهي تجي الحاجة حدايا وجلست وقالت لي ما نعرفت شنو الدور نتاع الودنين اللي عند الرجال، ما كيديروا فيهم حلقات ما كيسمعوا هضره. يا خوتي اش غادي نقول لكم، حسيت بها بحال واقيلا كتحشي لي الهضرة ولا غير جاب لي الله.